فما ما يقارب على الأقل 3 أو 4 نواب من كتلة الإصلاح الوطني صوتوا لفئة راشد الغنوشي من أي حزب داخل الكتلة. المشكلة أنه ما نجموش نعرفوا من أي حزب. احنا نحب نبين لك احنا شنو الغاية من تكوين الكتلة. الكتلة هي كتلة تقنية، يعني وجودها داخل مجلس نواب الشعب، وحبينا تكون تقنية. ثم بعض الأطراف أرادت التشاور، احنا حبسنا التشاور بالاتفاق وبالإجماع بين الأعضاء، قلنا غير معنيين لا بتشكيل البرلمان ولا بتشكيل الحكومة، تبقى كتلة برلمانية تقنية، لأنه ثم تكون من 4 أحزاب وبعض المستقلين. بالطبع ثم مصالح بين الأحزاب مختلفة، كل حزب يضع اليد باش يتشاور مع جهة معينة. رفضنا أن نكون احنا عنا أي مشاورات مع أي طرف كان، وحبسنا واحنا اعلنا بطريقه رسميه انه احنا خارجين اي مشاورات في خصوص تكوين البرلمان مع حركه النهضه او غيرها، وكذلك نفس الموقف باش يتواصل بالنسبه لتشكيل الحكومه. تصويت نواب من داخل كتله الاصلاح الوطني لفئه راشد الغنوشي هذايا مش خروج عن خطكم السياسي؟ هو باش نوضح، احنا 4 احزاب. ربما يكون بعض الاحزاب فيها يعتبر خروج، لكن ثم بعض الاحزاب ينجم ما يكونش خروج. ذكروا بها الاحزاب هذه، رجعوا 2014 الناس ما تعرفش مما تتكون من حزب نداء تونس ومن المشروع ومن افاق تونس والبديل التونسي وبعض المستقلين. في انتخابات 2014 النداء تحالف مع حركه النهضه باش يتواصل. هذا حاجه غير عاديه. من المرشح انه يكون اعضاء نواب حركة نداء تونس قد صوتوا لصالح المرشح راشد الغنوشي. نواب نداء تونس هم اللي صوتوا الغنوشي، مش نواب بقية الأحزاب داخل كتلتكم يعني؟ هذه المعلومة اللي تأكدها. أنا ما نجمش نأكد، أما من المرشح.